أنا أم، ومش أي أم، أنا أم بطلة شجاعة، وعلى طول في الشارع. كنت بربي بنتي الوحيدة سوسو بإيديا وبسناني كمان لو احتجت. وفي يوم عادي جدا، الشمس طالعة والجو تمام، لقينا كلب. مش كلب عادي، لأ، ده كلب شكله كأنه طالع من سجن أبو زعبل دلوقتي حالا. قرب من بنتي وعيونه بتلمع شر. قمت أنا أمها بسرعة، رحت له وقلت له اوعى تقرب أنت يا بهيم، ده قلبي اللي بتفكر تعضه ده. ونفخت ريشي، قصدي فروتي، ونفخت فيه ب3 لغات إني وهرب. بس لما رجعت أدور على سوسو، لفيت ظهري وكانت الصدمة. ما لقيتهاش، ما لقيتش سوسو بنتي الوحيدة. مشيت في كل حتة، ناديت، شخطت، شميت الأرض زي البوليس، ما لقيتهاش برضو. ومن يومها وانا بلف في الشوارع بدور على ضحكتها، على خربشتها، على ريحتها في الاكل البايت اللي باكله. كل حته فيها ذكرياتها، حتى كيس الزباله ده كنا بنفتحه سوا. دايما بفكر فيها، بفتكرها في كل لحظه بقف فيها لوحدي. في يوم لبيت الضابط قلت له انا مش جايه اشتكي، لا، انا ام بنتي ضايعه، دور لي على بنتي يا باشا. وجي اول يوم في السنه الجديده، انا قاعده ببص للسما والناس بتضرب العاب ناريه، العاب ناريه في السما، والسما كان شكلها جميل. بس انا وسط كل الزحمه دي ما كانش فارق معايا غير صورة سوسو. الناس بتضحك والعائلات متجمعة وانا لوحدي، وانا معدية حتى المطعم اللي كنت بسرق منه الاكل ليا انا وسوسو، قفل الباب في وشي. وبصيت من الازاز، لقيت العيلة متجمعة وبتاكل. حسيت ان انا الوحيدة اللي لوحدي وبنتي مش معايا. بس فجأة حسيت بشيء صغير بيلمس بطني. ببص، كانت هناك بصالي بعيونها الصغيرة وقالت ماما، ماما كنت بتاكلي من غيري يا ماما، رحتي فين وسبتيني، وحشتيني يا مامتي. حضنتها، لقيت بنتي، يا خلق الله لقيتها. بس من يومها بقت تنام جوه هدومي،